لا يتكلمون كلام مو صحيح. من يجون بغداد يريدون يمشوكم شيخ ايمن. ما نمشي احنا ما نمشي، احنا اخوت هدله، احنا ما نمشي ورا احد. هيبة طير شلوى الرد الحقوق، هيبة يا جبل يترس مكانه، هو الأصل شيخ بشنو تغريه، بشنو تهم المناصب والحصانة، اش كثر حفرة والهيبة ترادوا ويطيحوا ودفنهم هم واحزاب الخيانة، هيبة خشمة يابس مال تعناد وابد ما تهم الشكول الجبانة، هيبة ما ينام وشعبه جياع ولا مثل البعض خان الأمانة، حتى تقوم باكر تذكر الناس هيبة تعز العراق بزمانه، من نقول له هيبة مو استصغار، رئيس ويا الشعب خوة وميانة، هيبة من تضيج تناشد الناس والما عنده خو يهد بمكانه، انت والرئيس نفوت لبزود ما ننطر لما يوصل سرانه، انت والرئيس نفوت لبزود ما ننطر لما يوصل سرانه، عراقك مفتخر بابن الدواوين كاشخ بيك هو وبرلمانه. هيبة ابو محمد.